السلام عليكم. طبعا شاشة ماركتها سوني 32، طريقة فتح ال service، نكبس هذا الزر اللي بطالع ال AV وبطالع الأمور هاي، هاي بنضغطه وبسرعة بنحط 2580. هاي القائمة.